تمام؟ تمام. وطي الإنارة شوي، رجع التليفون هذا لهون. بعدين ما لنا شغل فيه. يا رب تطلع لنا هالأنفور وارتاح منها، صارت هم عندي والله العظيم هم. هاتوا اسامي نفتح باسامي نجرب. اعطونا اساميكم يا حلوين. إيه شوي بس حطوا على الازعاج. وين طلع البطين؟ جماعة اليوتيوب ليش ما في كتابة عم تطلع؟ ترجع ليش الشعبية اللي ناصب؟ انت بترجع ليش شعبية يلي ناصب؟ ناصب شو حبيبي؟ تتهبل؟ جماعة اليوتيوب تكبيساتكم حبايب. لايكات وصلونا 20 like على اليوتيوب. طيب وهي 10 بحظ الموجودين. يا الله والله فكرت الانفور، وحياة الله فكرت الانفور. ولا مملة material وكل شيء، بس بدي اياها تطلع، ما بدي شيء. لا تقول لي انا موقف المشاركة. وصلونا 20 like حبايب على اليوتيوب. بده يعطونا الانفور ولا ما بده يعطونا اياها ويخلصونا؟ صرنا فاتحين عليها بلاوي، صار في لها الانفور. يعني 30 واحد بالبث. اعطونا كل واحد like حبايب. وحدة بحبك. شو وحدة بحبك؟ بتحبني ولا شو؟ ما فهمت يا جماعة. كل ما عم افتح وما عم يطلع شيء. لك والله انا لا بدي لا مومياء ولا بدي شيء، بدي بس هاي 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 البطيخة، هاي البطيخة تطلع، تطلع بس، ما بدي شيء غيره. صار طالع لي نص ال package واكثر من النص. وانه البطيخة تطلع ما تطلع. حبايب حطوا لنا كل واحد like، like على الماشي. يا رب. جماعة اليوتيوب ما يعني التعليقات واقفة ولا شو؟ والله مش عارف. ما بيعطي ارسال. ما عنا فيها. سكر لي هاي مثل ما قلتها. اعطونا البطيخة يا خروات. هاي بيعطونا الموميا البيضاء، الموميا البيضاء عندي يعني شلي بيها. ايه؟ الله ربي، الله ربي، يا رب دخيلك. الانفور يرحم والديك والانفور. ارحبوا عم يطبوا. حبايبي جماعة اليوتيوب.